السلام عليكم ورحمة الله، معكم مراد بوعكاز. حبيت يعني نوضح واحد التوضيح أن هناك بعض الناس يعني سينيالاو لي الصفحة، وهذا الناس هذو شياتة. وأنا نقول لكم باللي هذا الشياتة هذو أنا تم حظري pendant 3 jours، حضروا لي الصفحة تاعي pendant 3 jours. أنا نقول لهم باللي الرجوع سيكون قوي وسيكون هناك قصف يعني بكل أنواع الأسلحة، وما نرحم حتى واحد بإذن الله. أي واحد سرق تاع الشعب يخلص. وهناك رجال الخفاء تعمل في صمت، والله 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 اللي غلط يخلص، حتى لو كان يعني ما يتحاسبش يبات معايا أنا، يبات الرعب كاليه في كرشو. والسلام عليكم ورحمة الله وبارك الله فيكم وربي يحفظكم.